السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو خفيف ظريف، واحد المعلومة بسيطة كيفاش نعرف أن واش الهاتف ديالي كيدعم خاصية ال NFC، هويتي الرقمية ولا لا. أنا اختاريت هاد الطريقة. كتجي ال Play Store، كتكتب هويتي الرقمية كما كتشوفوا، كتطلع لنا هنايا: هل تبحث عن هويتي الرقمية؟ هذا التطبيق غير متوافق مع جهازك، ولا كتلقى جهازك لا يدعم هذه الخاصية أو التقنية. كما كتشوفوا هنايا، ها انتم هنا في الأعلى، يعني هاد التليفون ديالي هذا ما فيهش ال NFC أو هويتي الرقمية. أما من كيكون الجهاز كيدعم ديك الخاصية ديال هويتي الرقمية، مثلا هنا هو هاد الهاتف، غادي ندخلو ال App Store، غادي نكتبو هنايا هويتي الرقمية. كيطلع لنا هنا كما كتشوفوا التطبيق في الأعلى، هويتي الرقمية، يعني راه عادي كاين في التليفون ديالي، يعني عادي الهاتف ديالي كيدعم خاصية ال NFC. ها انتم كما كتشوفوا كيعطيك هنا الخيار ديال مادام انا déjà متيليسارجيه، فراه يعني عندي الحق نتيليسارجيه ولا ندير له تحديث ولا نفتحو ولا، فهمتوا؟ هذا اللي كاين، كتلقى هكا عادي. اما من ما كيكونش يعني عندك في الهاتف، راه كما قلنا اشرنا قبيله في الاول، يعني كيقول لك جهازك لا يدعم هذا. انا بالنسبه لهذه الطريقه كنخدم انايا بالتطبيق، يعني فهمتوا؟ يعني بالتطبيق كيجيني ساهل ومريح احسن من شي حاجه اخرى. كل واحد الطريقه الخدمه ديالو، كل واحد المعرفه ديالو. فمثلا هنايا هو هنايا فتح، ملي كتفتح التطبيق هذه هي الواجهه ديالو، هويتي الرقميه، وكتخدم به عادي. وتحياتي وشكرا للجميع، هذا ما كان.